السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني أخواتي. كما عرفتوا البارح عملت واحد الجولة بسيطة من طنجة، المهم من الدار البيضاء طلعنا لطنجة اللي مشينا على متن القطار السريع اللي هو بوراق. هي هذيك خدينا، وراه صورت لكم. كنتمنى يعجبكم الفيديوهات اللي لحت، كنتمنى الاشتراك واللايك، وجزاكم الله كل خير لدعمي وتشجيعي. المهم طريق القطار السريع اللي هو بوراق كان زعما هائل هائل هائل، يعني ما عملناش وقت بزاف، ولكن كنا réserv ينا من قبل، خلصنا من قبل réserv ينا وداك الشيء. نزلنا لطنجة، ومن بعد طنجة هبطنا لتطوان، وراه صورت لكم ملي كنا غاديين لتطوان. خدينا غير طاكسي لتطوان حيت المسافة قريبة. المهم من طنجة لتطوان مسافة قصيرة، هي هذيك. وصلنا لتطوان، دوزنا نهار تماك بين البحر، مشينا لمارتيل، مشينا للرينكون، صافي رجعنا في حالتنا لتطوان وخدينا ال septième الحافلة ال septième، صافي ورجعنا. وكنتمنى يكون عجبكم فيديوهاتي، ونقول لكم الى اللقاء وشكرا جزيلا.